عارفين اصل عبد الحليم حافظ يرجع لفين؟ يرجع الى قبيله بني تميم، وهجيب لكم اللي من لحمه ودمه هو اللي يشهد على الكلام ده. سنه 2010 صرح محمد شبانه ابن اخو عبد الحليم حافظ في مجله روز اليوسف ان اصلهم يرجع الى قبيله شبانه النجديه، وما قالش تصريح في مجله بس، لا ده كل اللقاءات التلفزيونيه قال يا جدعان احنا اصلنا من بني تميم، احنا عرب. وكمان بالمنطق كده اسمه عبد الحليم حافظ شبانه. حافظ شبانه دي اسماء عربيه نجديه، ونادرا لما بنلاقيها حد مسميها في مصر اصلا. بص الصوره دي، يا سلام، دي صوره وهو في وسط اهله وناسه من بني تميم. وبص الصوره دي صوره مع المغنيه عتاب السعوديه وهو لابس الشماغ السعودي. يعني صوره تقول كده، صورة بتعبر عن الفن السعودي الأصيل. تسمع معايا كده، ده مش بس دمه عربي، لا ده لسانه وطربه كمان. أتحداكم إن انتوا تجيبوا لي فيديو واحد لعبد الحليم حافظ وهو بيتكلم عن نسبه وأصله. هو كان بيتجنب خالص الكلام ده علشان ما يقابلش عنصرية واضطهاد من الجماهير. حد يعرف يرد على التدليس ده يا جماعة؟ أنا الصراحة ما بقتش شايف مدلسين على الساحة، المستويات بقت زيرو. واهلا بيكم في كورس التدليس. عبد الحليم حافظ ملوش اي اصول عربيه، راجل فلاح مصري 100%. اخواني المدلسين والمدلسات في كل مكان، هل تعلموا ان عبد الحليم حافظ ما اسموش عبد الحليم حافظ او النعمه؟ امال اسمه ايه؟ اسمه عبد الحليم علي اسماعيل شبان، من قريه الحلوات في الشرقيه، ابن الحاج علي اسماعيل مؤذن الجامع الكبير اللي في القريه. امال يطلع ايه حافظ ده؟ ده اسم حركي، يعني زي ام كلثوم، زي فريد الأطرش، علشان يلزق في المخ ما يتنساش. فيا اخواني المدلسين ما ينفعش نستدل باسم حد على نسبه. عارفين بقى مين اللي كذب عروبه عبد الحليم حافظ ونفى كل كلام ابن اخوه محمد شبانه خالص؟ الاعلامي مفيد فوزي، اللي كان مرافق عبد الحليم حافظ طول مسيرته الفنيه. الاعلامي مفيد فوزي قال انا طول عمري كنت بسمع عبد الحليم حافظ بيقول انا شرقاوي، انا شرقاوي، انا مصري ابن مصريين. ما ذكرش خالص طول حياته ان ليه اصول عربيه. طب يعني انت كل السنين اللي عاشها دي ما طلعش اي كلام ان ليه اصول عربيه؟ ما يجيش الكلام على اصوله العربيه ده الا بعد موته بعشرات السنين. مبدا خدوني معاكم يركب تاكسي. يعني ابن اخو الفنان عبد الحليم حافظ محمد شبانه قال يا جدعان احنا من قبيله بني تميم، احنا العيله كلها كانت مهاجره. طب يا عم الحاج معاك شجره نسب بتثبت ان انت بتمتد لبني تميم؟ لا. طب معاك اي شيء تاريخي تستدل بيه على الهجرات اللي كانت من نجد لغايه الشرقيه؟ لا برضه. امال ايه يا عم، احنا من نجد وجينا ولدنا عبد الحليم حافظ في الشرقيه عندكم بالغلط دي. الصوره دي مش لعبد الحليم مع اهله بني تميم، ولا حتى كانت في السعوديه. دي كانت صوره واخدها في الكويت ضمن الزيارات اللي كان عملها في الكويت كتير، وعمل حفلات غنائيه ضخمه في الكويت اتذاعت على التلفزيون الكويتي. طب والصوره دي اتلقطت في الستينات اثناء زياره عبد الحليم حافظ للسعوديه. وعلى فكره عبد الحليم حافظ زار السعوديه اكتر من مره، كان فيها زيارات بيعمل فيها حج وعمره، وزيارات تانية كانت زيارات خاصة. زيارات خاصة بمعنى ان الامراء وشعراء القبائل كلها كانوا بيتجمعوا لما كانوا بيعرفوا عبد الحليم موجود، والناس هناك ظبطوه لبسوه الشماغ، والقعدة كانت اخر منجه. ولكن عبد الحليم حافظ ما عرفش يعمل حفلات غنائية هناك لان الموضوع ده كان ممنوع تماما في السعودية، فكانت الاعداد بتبقى خاصة قوي يعني في الدكاكين. عبد الحليم حافظ الطفل الفلاح المصري اللي كان بيبلبط في الترعة لغاية لما جات له البلهارسيا. لا تصريح عابر ولا كام صورة يقدروا ينفوا مصريته ولا يقدروا ينسبوه لاي قبيله عربيه او اي اصول تانية. ولو افترضنا جدلا وقلنا ليه اصول عربيه يا عم، ده لا يقلل من مصريته في شيء. عبد الحليم حافظ باغانيه والحانه المقاومه الوطنيه ضد الغزاة، لسانه وتعليمه وانتاجه مصري، اغانيه وكلماته والغزل والمشاعر اللي فيها مصريه، من دمه وروحه مصري، والنيل جواه بيسري. وكان معكم حورس كبت مسلم، ويلا اقعدوا بالعافيه.